السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ هذا الشهر ربیع اول فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اختلاف العلماء الاسلامیہ فی شہر ربیع اول ینعقد یجلس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بعض علماء جواز بمجلس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، بعض علماء اختلاف فی یعنی هذا البدعہ، هذا مجلس انعقاد میلاد النبی بدعۃ و حرام اور کل بدعۃ ضلالہ و ضلالۃ فی النار۔ بعض علماء اہل سنہ اول کل شیء فتاوی علی فی هذا الباب، باب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، هذا شیخ حافظ عبد الرحمن ابن الجوزی۔ اولا کل شیء هذا الفتاوی، اہل سنہ اور علماء اہل سنہ یعنی مذہب اہل سنہ والجماعہ کل علماء اتفاق علی جواز مجلس انعقاد میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اولا کثیر علماء اسلامیہ، علماء اہل سنہ فی تالیف تصنیف علی هذا الباب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اولا کل شیء هذا فتاوی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، هذا محدث مؤرخ مفسر حافظ عبد الرحمن ابن جوزی المتوفى 575 ہجری 79 ہجری، من هذا عبد الرحمن ابن جوزی کلام عبداللہ بن محمد بن عبد الوہاب نجدی فی مختصر سیرت رسول، او شیخ ابن باز و البانی اقرار بالقلم، هذا عبد الرحمن بن جوزی محدث مؤرخ مفسر القرآن و عالم الى الحدیث، یعنی عالم الى الحدیث، کبائر علماء من عبد الرحمن بن جوزی، یعنی الف سنہ قبل هذا نفر عبد الرحمن بن جوزی محدث مؤرخ، قال ابن کثیر فی البدایہ والنہایہ فی تاریخہ، قال هو محدث مؤرخ مفسر، هو تفسیر زاد المسیر، او کثیر تعلیف و تصنیف ابن عبد الرحمن بن جوزی موجود فی الدنیا عرب والعجم۔ حافظ ابن کثیر او عبد الرحمن بن جوزی اثنین کتاب ہوا موجود فی دنیا هذا الباب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ واحد اسمه هو تصنیف عبد الرحمن بن جوزی، اسمه مولد المولد العروس صلی اللہ علیہ وسلم، المولد العروس، هذا العنوان عبد الرحمن بن جوزی، هو تصنیف، هو مصنف هذا الكتاب، کتاب اسم المولد العروس۔ فی تانی هذا الباب هو کتاب اسم بیان میلاد النبی، عبد الرحمن بن جوزی عند العلماء اہل سنہ کبائر من کبائر العلماء والمحدث مؤرخ مفسر عبد الرحمن بن جوزی، کل علماء الدنیا متفق علی ابن جوزی، هو کلام عبد الرحمن بن جوزی کلام فی کتاب بیان میلاد النبی
ھذا باب میلاد النبی پیج نمبر 24 هو کلام لا زال اہل الحرمین شریفین لا زال اہل الحرمین شریفین والمصر والیمن والشام وسائر بلاد العرب من المشرق والمغرب، یعنی 1000 سنہ قبل، ما واحد سنة 2 سنة 3 سنة یا 20 سنة قبل عرب و عجم اختلاف هذا الباب، لكن أول 1000 سنة قبل في الدنيا عبد الرحمن بن الجوزي كلام هذا الباب ميلاد النبي لا زال أهل الحرمين الشريفين والمصر واليمن والشام وسائر بلاد العرب من المشرق والمغرب. ليش؟ ايش تسوي كل اسلاميه علماء الاسلاميه في بلاد العرب المشرق والمغرب؟ ايش تسوي؟ هو يحتفلون بمجلس مولد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. من كلام هذا كلام عبد الرحمن بن جوزي، ما في كلام علماء الباكستان، علماء هند، ما في كلام هذا من كلام العلماء عرب 1000 سنة قبل عبد الرحمن بن الجوزي. كل عرب العلماء والعجم اتفاقوا على عبد الرحمن بن الجوزي، محدث ومؤرخ عالم. هو ما في كلام هذا غير مباح. عبد الرحمن بن الجوزي ما في كلام هذا حرام البدع. عبد الرحمن بن الجوزي كتابان عن هذا الموضوع ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم، كتابان، ما في واحد كتاب موجود في الدنيا الحين، واحد المولد العروس وبيان ميلاد النبي. هذا مختصر سيرة الرسول عبد الله بن محمد بن عبد الوهاب النجدي. هو كلام هذا كتاب في مقدمته كلام هذا قال ابن الجوزي في بيان ميلاد النبي، يعني هو قبول كتاب بيان ميلاد النبي إلى عبد الرحمن بن الجوزي، يعني كتابان ميلاد النبي عن عبد الرحمن بن الجوزي. هذا هو كلام عبد الرحمن بن الجوزي، هو كلام بلاد العرب والمشرق والمغرب يحتفلون بمجلس ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم ويفرحون بقدومه هلال شهر ربيع الأول ويهتمون اهتماما بليغا. هذا ما في كلام هذا بدعة. عبد الرحمن بن الجوزي كلام ميلاد النبي بمجلس ميلاد النبي يفرحون بقدومه هلال شهر ربيع الأول ويهتمون اهتماما بليغا على سماع والقراءة لمولد النبي صلى الله عليه وسلم وينالون بذلك أجرا وجزيلا وفوزا عظيما. يعني هو ما في كلام هذا بدعة، هذا بدعة. يعني هذا ابن الجوزي يعني هو بدعتي ميلاد النبي، يعني هذا بدعة. يعني علماء بعض العلماء العرب هو كلام هذا ميلاد النبي بدعة، كل بدعة دلالة ودلالته في النار. الحين كلام عبد الرحمن بن الجوزي هو بدعة، هو لزوم البدعة ولا ما فيه.